بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء
لتدخلن المسجد الحرام إن محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. سبحان الله سبحان الله. وكفى بالله شهيدا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول محمد رسول الله. محمد رسول والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون
يبتغون فضلا من الله ورضوانا. صدق الله.